الزمن مش هو اللي بيغير ثقافة الشعوب. الزمن بيمر على الكل بنفس السرعة، بس البشر هم اللي بيحركوه. هم اللي بيتحكموا في اتجاه الساعة ما بين إنها تمشي زي ما بتمشي أو إنهم يحولوا عقاربها عكس الاتجاه أو إنهم يوقفوها. العالم اللي كان محتار في وقت من الأوقات ما بين الاشتراكية والرأسمالية هو العالم اللي اتطحن ما بين الفكرتين وخرج لنا بشر مشوهين. بشر في سبيل المادة نسيوا المودة وداسوا الدم ونسيوا كل شيء. هل هم غلط؟ هل هم صح؟ والورشة حق لمين؟ حق للمعلم سلطان اللي بناها وبنى منها بيوت عياله، ولا حق للحرامية اللي سرقوها؟ هل هي عبارة عن مجرد ورشة حيطان وخشب وأرض، ولا هي عود المعلم سلطان وروحه؟ الأماكن بالناس مش بالحيطان. حدوتتنا النهاردة عن تحفة عاطف الطيب سواق الأتوبيس. وقبل ما نبدأ ما تنسوش الاشتراك في القناة وما تنسوش تدعمونا باللايك. الأتوبيس هو دوامة متحركة، دوامة من البشر بأفكارهم وبطهرهم وبمشاكلهم، بالحلو اللي فيهم والوحش، باللي همه أكل عيشه واللي بيسرق أكل عيشهم. عالم مليان بالاختلاف، الاختلاف في كل شيء. بوابة العالم سريع وجشع ومتقلب، عالم أكل العيش. بيعرض الفيلم عالمين متناقضين: عالم الأسطى حسن سواق الأتوبيس وأبوه المعلم سلطان صاحب الورشة، وعالم رأسمالي متمثل في عوني والبرنس والحاج تبعي. عالم عاش الحرب بتفاصيلها وحارب عشان البلد، وعالم بيحول البلد لسلعة وأهل البلد بالنسبة لهم مجرد فلوس بتتحرك على الأرض. بيبدأ الفيلم ببداية اليوم، بداية اليوم الطبيعية بالنسبة لأي موظف. يوم ويغسل وشه ويستقبل يومه، يومه اللي مليان بزحمة الناس، مليان بهموم الناس اللي ماشية معاهم على الأرض، وهمومه اللي ماشية معاه ومكملة معاه رحلته في الأتوبيس. حسن سواق الأتوبيس وزوجته ميرفت، الزوجين العاديين جدا بظروفهم وشكل حياتهم. وبينتقل الفيلم لمشهد الأتوبيس، المشهد اللي مليان بالحياة، الحياة اللي مليانة اختلافات بس مليانة هموم. بتوصل للأسطى حسن المشكلة اللي فيها الأب، مشكلة الورشة والضرايب اللي على الورشة اللي ما تسددتش لمدة 10 سنين، واللي قيمتها وصلت ل20,000 جنيه، والورشة اللي تحت إيد عوني جوز أخته اللي نهب الورشة وسرقها. بيبدأ حسن رحلة البحث عن حل بعد ما بيواجه عون اللي بيطلب منه إنه يدفع الضرايب اللي على الورشة اللي هو نهبها وكان سبب في الحال اللي الورشة وصلت له، والورشة كانت السبب في الخير اللي هو فيه، لكنه بيرفض. ودايما بيحاول يحط العوائق قدام رحلة حسن في إنه يلاقي حل للمشكلة وإنه يقدر يدفع الضرايب. قدر المحامي إنه يقسط الضرايب، بس لازم نص المبلغ يدفع، يعني 10,000 جنيه، وده برضه مبلغ وقته مش مبلغ سهل. فبيبدأ يقرر حسن إنه يخبط على كل البيبان الممكنة عشان يقدر يجمع المبلغ. مع كل رفعة عداد بتبدأ رحلة جديدة ومحاولة جديدة في عالم مختلف بالنسبة لحسن، عالم جديد عليه، عالم بيحاول فيه يدور على اللي حارب عشانه، بس بيكتشف إنه كان بيحارب طواحين الهوى. أول رحلة لحسن لبورسعيد، للبرنس جوز أخته اللي بيلاقي إنه بقى تاجر كبير لدرجة إنه بيحول بيته المخزن وبيحول ولاده من الدراسة للشغل، بيعلمهم الفهلوة والجري وأكل العيش، وعايشين حياة مختلفة بمشاريب وبأكل غريب على حسن وعلى حياته. وفي مشهد عبقري والبرنس بيصب لحسن، بيسيب الكوباية لحد ما تتملي وتدلدق على الترابيزة، يعني الخير اللي فيه البرنس وولاده يكفي ويفيض للحاجة اللي حسن جاي عشانها. وبيشوف حسن تجارة البرنس، وبعدها البرنس بيتحجج بإنه ما يقدرش يساعد حسن لأن الحال ضيق عليه. فحسن بيفكر أخته بإن الحاج سلطان هو أول واحد شالهم وقت النكسة، وإن هو السبب في اللي جوزها وصل ليه. بيرفع العداد تاني وبيبدأ رحلة جديدة لدمياط، لأخته الكبيرة وجوزها الحاج تبعي اللي ما شافش حسن من ساعة ما كان عيل صغير. الحاج تبعي رجل الأعمال اللي بيتعامل مع كل شيء بمنطق المصلحة والبيع والشراء، وأخته اللي على الهامش اللي نسيت أبوها وخير أبوها وبقت حتى بتتكلم بلهجة جوزها، يعني بقت غريبة على حسن. بيشوف حسن حالة الطرف اللي فيها الحاج تبعي رجل الأعمال اللي لما بيعرض عليه إنه يساعده أول حاجة بيسأل عليها مساحة الورشة، بيتعامل مع الورشة على إنها مصلحة جاياله وحتة أرض يقدر يحولها بفلوسه لفلوس بتتحرك، رجل رأسمالي بحت. ولما بيغضب حسن من السؤال بيتكلم الحاج تبعي بمنطق المصلحة، وإنه لما يبني معرض للموبيليا هيشغل الحاج سلطان عنده. وهنا حسن بيغضب وبيفكر الحاج تبعي بالدين اللي عليه، لكنه بمنطق التاجر بيقول له إن ده هو الحل الوحيد اللي عنده.
فتاني بيوصل حسن لطريق مسدود، فبيرفع العداد ويرجع عشان يشوف نظرة أبوه اللي كلها انكسار. الحاج سلطان اللي كان في وقت من الأوقات أقوى من الزمن بقى أضعف من أي شيء. حسن اللي كان بيحاول بكل الطرق إنه يحارب المستحيل عشان يقدر يرجع ورشته ووطنه اللي بيضيع منه. ساعتها بترجع وفاء وجوزها رزق من السفر. رزق رفيق الحرب والضرب، وفاء الحلم الباقي والأخير، الأخت اللي شبه حسن في حلمه، اللي هي وجوزها خدوا من الحياة حلم بسيط، حلم الوجود، محاولة المعافرة مع الزمن والغربة عشان يقدروا يشتروا بيت ليهم، حلم مشروع في زمن واسع اللي يقدر يسبق التاني فيه بيدوسه. وبيحاول حسن ورزق انهم يرجعوا شلتهم القديمة، شلة الأروانة، شلة الموت اللي عاشوه مع بعض في الحرب، شلة الأروانة اللي فيها الأسطى حسن صنايع النجارة وسواق الأتوبيس، ورزق المدرس اللي متغرب بره بلده عشان يقدر يجمع 8 شقة يعيش فيها، وعبد الله رجل القانون ووكيل النيابة، وصمويل الفنان خريج الفنون الجميلة اللي ساب حلمه واشتغل جرسون. الشلة اللي شافت الحرب والموت، اللي حاربت ووقفت عشان حلم بلد بأكملها. الشلة اللي بقت ذكرى الحرب على صعوبتها بترسم على وشوشهم ابتسامة ذكريات يتمنوا انهم يرجعوا لها لو لحظة، ذكريات كانت مصدر فخر بالنسبة لهم، اللي بيقرروا ان هم يقضوا ليلتهم في الحسين وبعدين يختموها بليل الأهرامات. الأهرامات رمز مصر الخالد على مر العصور، اللي شهدت على عظمة مصر وشهدت برضو على المعتدين اللي اعتدوا على أرضها، شهدت خيرها ومحنتها، وهم اللي شالوا البنادق عشان يدافعوا عن حلم وطن في الحرية. مشهد شلة الأروانة في الأهرامات وصوت النشيد الوطني في الخلفية وذكرياتهم في الحرب مشهد من أجمل المشاهد في الفيلم، وحوادثهم عن نعمان والنقيب صبحي وحدوتة صادق اللي مات وهو بيحب الحياة، حب وطنه فمات عشانه. وساعتها بيمتزج صوت النشيد الوطني بصوت الحزن على ذكرى صادق، وبتنتهي ليلة شلة الأروانة اللي كانت كأنها ليلة عدت ورجعت من زمن الحرب والذكريات. وبيرجع حسن لهمه ورحلته في البحث عن حل، الهم اللي بيبدأ يشاركه فيه ضيف الكمثري الشاب الجامعي اللي بيعافر في الدنيا عشان يقدر يوصل، اللي بيحب أخت الأسطى حسن واللي بالنسبة له الأسطى حسن قدوته وهو شبهه في نفس ملامح الشقة والتعب. الرحلة البعيدة عن مشاهد حياة الانفتاح السريعة الجديدة اللي بتضيع الهوية، لكنه كل ما يفتح الأسطى حسن في طلب الجواز من أخته بيتحجج حسن بإنه مش وقته. فبيقرر حسن يبيع البيت عشان الورشة اللي لو فضلت شغالة تبني بيوت، لكن عوني أول ما بيعرف بيقرر يقلب الدنيا على حسن، وبيجمع ولاد المعلم سلطان عشان يوزعوا تركته قدام عينيه ويعطلوا حسن عن الحل اللي وصله. مشهد بيبان فيه انعدام المشاعر وتحول الحياة لمادة بحتة، إخوات بنات مغلوبين على أمرهم، أهم حاجة بالنسبة لهم عيالهم، أب ساكت، رزق وفاء مستمعين، وحسن بدراعات ضعيفة بيحارب طواحين عوني والبرنس وتبعي اللي بحجة كلامهم عن حقوق البنات قدروا يحولوا حسن ويبعدوه عن فكرة بيع البيت، لكنه صار عليهم وطردهم من بيت المعلم سلطان اللي في وجوده محو وجوده. وبيقرر رزق وفاء ان هم يدوا تحويشة عمرهم ل4000 جنيه اللي ضيعوا سنين من عمرهم يحوشوهم لحسن، وبيأجلوا حلم الشقة لما تنفك عقدة الورشة، مع انهم الاتنين اللي ما استفادوش من الحاج سلطان وبنوا حلمهم من اول لحظة بتعبهم. فساعتها بيحس حسن انها بدأت تتحل، وبيقرر يبيع التاكسي اللي حيلته، الشيء الوحيد اللي بيملكه من الدنيا، وبيقرر ضيف الكمثري انه يضحي بال1000 جنيه اللي كان شايلهم لخطوبته عشان الأسطى حسن. وبيروح رزق ياخد من عبد الله وكيل النيابه صاحبهم 1000 جنيه سلف وبتكمل الفلوس، وساعتها بيقرر حسن يروح يفرح ابوه اللي بيكون مات. لحظه ومشهد الكاميرا بتتنقل ما بين الوشوش الصادقه والكذابه، الكاميرا بتتحرك بعين حسن اللي مش شايف غير ان الوشوش اللي قدامه هي السبب في موت ابوه، الاب اللي مات بضياع ورشته، لانه حتى كان متاكد من ان ده هيحصل حتى لو الفلوس اتدفعت. علاقة حسن بميرفت علاقة غريبة الشكل، علاقة بتبحث عن التكامل، مع ان العلاقة ما بين العيلتين في حالة تنافر. ام ميرفت اللي بتكره حسن وعيلة ميرفت اللي شكلها مختلف بالنسبة لحسن، اللي مشهدين بيبينوا الفرق ما بين العيلتين، مشهد هاني بن حسن وهو في بيت اهل امه ميرفت وكلهم مشغولين عنه وهم جدته ان ما يقربش للفازة الغالية وحتى امه مشغولة عنه، ومشهده في بيت الحاج سلطان
وهو قاعد على حجر جده. مشهد بيبين فرق الاهتمام والفرق ما بين العالم المشوه المادي البحت وما بين العالم اللي لسه فيه الروح. وماهر ابن خالة ميرفت هو تجسيد حي للمادية، الفلوس اللي قدرت تخلق قيمة لشخص بدون قيمة. شخص كان بيحلم بميرفت بس حسن خدها من بين ايديه، فسافروا بره والفلوس قدرت تخلق له قيمة خلت العالم اللي حواليه بما فيهم ميرفت تبص له بنظرة مختلفة وتحسر بنتها على حظها. ومشهد طلاق حسن لميرفت، المشهد الهادي جدا اللي كان فيه اختبار لصبر ميرفت وهل هي فعلا قادرة تقف جنب جوزها في محنته ولا لا. ممكن تكون هي صح انها بتحاول تحافظ على بيتها لما طلبت منه انه يكتب التاكسي باسمها، بس الاكيد ان حسن ضحى بيها بدل ما يضحي بنفسه، لانه ما عندوش مانع انه يضحي بروحه عشان الورشة. ماهر وابو عميرة، ابو عميرة شخصين ليهم نفس الزاوية، شخصين الفلوس هي اللي خلقت لهم قيمة. ابو عميرة تاجر المخدرات اللي استغل احتياج الحاج سلطان وبيعرض عليه المساعدة مقابل انه يجوزه بنته اللي عمره اضعاف عمرها، العرض اللي رفضه الحاج سلطان اللي امس الحاجة للفلوس وبنته ما كانش عندها مانع تضحي بنفسها عشان ابوها. اختيار الممثلين في الفيلم عظيم، تحسها توليفة صعبة. نور الشريف اللي قضى دور حسن ببراعة غريبة، وعماد حمدي اللي ملامح العجز وكبر السن والكاركتر كانت راكبة عليه بصورة كبيرة، وحسن حسني اللي أدى دور عوني بجمال غريب، ووحيد سيف البورسعيدي التاجر الشاطر. حتى الاهتمام بالتفاصيل في اللكنات موجودة، ونقلات درجات اللغة بين الشخصيات تبعا لثقافة الشخصية عظيم. والإيقاع جميل، الإيقاع جميل للفيلم اللي قدر يخلقه عاطف الطيب ويمزج فيه بين كل الشخصيات، كلها حاجة قمة في الجمال. قصة محمد خان وبشير الديك وإخراج عاطف الطيب وجمال موسيقى كمال بكير، توليفة قمة في الجمال خلقت لنا عظمة عايشة من 82 لحد اللحظة، مع مشهد النهاية اللي هو برضه مشهد البداية لكن برد فعل مختلف. الحرامي النشال اللي بيسرق من الأتوبيس فبيحاول نور الشريف إنه يقفل الأتوبيس عليه فبينط من الشباك بنفس الطريقة، لكن مشهد النهاية بيطارده حسن وبيضربه وهو بيردد يا ولاد الكلب، وكمال بكير في الخلفية يحط لنا موسيقى النشيد الوطني الحسن اللي بيضرب في اللحظة دي كل شيء قبيح، كل الكذب والسرقة والعالم المشوه المجسد في شخصية النشال. لو عجبكم الفيديو يا ريت ما تنسوش الاشتراك وما تنسوش تدعمونا باللايك وما تنسوش تقولوا لنا ايه رأيكم في فيلم النهارده، ويا ريت تقولوا لنا رأيكم في المحتوى اللي بنقدمه.